السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من جديد من المحطة التانية اللي وقفنا فيها بعد تقريبا 14 ساعة متواصلة كده تقريبا. ان شاء الله بقينا يمكن 10 ساعات او 9 ساعات ونوصل موسكو باذن الله. احنا ان شاء الله اللي ما يعرفش احنا نازلين من يكاترين لموسكو عن طريق القطر، وبعد كده باذن الله هنقعد يوم في موسكو، يوم بليلة، وبعد كده ان شاء الله هنتحرك من موسكو الى القاهره باذن الله. رحله سريعه كده وغير مخطط ليها قوي، بس يلا ما هو النصيب الحمد لله. ربنا يستر عشان في شويه مشاكل كده في موسكو، فربنا يستر ويعديها على خير ان شاء الله. دلوقتي في مشكله تقريبا، وهو موضوع ان الساعه دلوقتي 5 في المكان اللي انا فيه. طبعا انتوا عارفين الوقت اختلف ان انا مسافر اصلا، فالساعه دلوقتي 5 في المكان اللي انا فيه، اللي هي تقريبا 7 في المدينه بتاعتي اللي هي كاترينبرج القديمه. الساعه 7 دوت هو ميعاد الفطار عندنا. فانا حاليا دلوقتي المدينه اللي انا فيها ديت او الحته اللي انا مر عليها دلوقتي الفطار عندهم الساعه 6:30، فالمفروض لسه قدامي ساعه ونص كمان. ربنا يستر وما تقدمش كمان يبقى قدامي ساعتين بدل ساعه ونص. بصراحة موضوع الصيام وانت على سفر مش متعب، يعني انا قاعد في القطر طول اليوم يبقى لي اهو 24 ساعة ولا حاجة، لما اوصل ان شاء الله يبقى 24 ساعة ما بعملش اي حاجة، قاعد مكاني على السرير بقرأ قرآن، بقرأ في الطريق القرآن رفيقي لهذه الرحلة. كتاب صغير جدا يعني، هو كتيب بس لحد الآن مخلص منه جزئين جمال جدا بصراحة يعني. هدفي ان انا اخلصه خلال السفرية كلها بس. فالمهم يعني مفيش تعب، بس الفكرة في الوقت يعني انت خلاص بقى عايز تشرب على الأقل. جيت عندهم مية سخنة للقطر مجاني، اي حد بيجي هنا بينزل من الحنفية ديت مية سخنة على طول، يقدر يستخدمها براحته. اللي جايب بقى شاي، اللي جايب قهوة، اللي جايب اندومي، اللي جايب بطاطس بيوري اللي هي عبارة عن بطاطس بودرة كده تحط لها مية تبقى بطاطس محروسة. كل الكلام ده عادي ممكن تجيبه تستخدمه هنا براحتك، لان هم عندهم جوه اسعار مبالغ فيها جدا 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 يعني. اللي انا انتبهت له كان هم ممكن يدوك ازاز تستعملها وترجعها تاني، برضه ده مجاني يعني. في كذا حاجه كويسه. القطر بصراحه كنت فاكر ان هو متعب قوي قوي قوي، بس لا ما طلعش المنظر دوت لحد الان. مش حاسس باي تعب غير ان انا بس ان انا ممدد كل شويه. المكان اللي فوق شويه متعب، مش عارف اقعد. حتى تحت برضه ممكن يكون اريح شويه انك تقعد، ممكن تقلب السرير بتاعك ترابيزه وتقعد عليه. بس هنعمل ايه، كانت اخر تذكره يعني، قدر الله ما شاء فعل. حاليا كده دي ميعاد الظهر والعصر، خلاص هنصليهم بقى جامع وقصر. فتعالى كده اقول لك ازاي تصلي في القطر وهو بيتحرك. يلا بينا. لو انت مش معاك مصليه هتاخد البطانيه اللي بتديها لك في القطر، وبعد كده هتمشي لحد بين الكابينتين، تلاقي عزك الله ايدك اليمين الحمام، وبعد كده قدامك الكابينه اللي بتفصل ما بين كل عربيه وعربيه. العلم احنا العربيه رقم 1 اللي هي الجرار، ده الجرار، واحنا العربيه رقم 0. من عندك حته واسعه هتفرش البطانيه وتصلي عليها. كده خلاص على حسب المدينه اللي انا ماشي فيها اسمها مروم تقريبا دلوقتي. كده خلاص المفترض من المغرب، بس المغرب كان المفترض يكون 6:24، دخلنا على مدينه جديده بقت 6:32، فخلاص كده 6:32 وما تغيرش تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. ده بفطر ايه؟ فطرت على طمش وميه الحمد لله، وبعد كده سمسه بقى، عباره عن حاجه مخبوزه كده شبه الجلاش جوه لحمه مفرومه. امبارح اتسحبت سمسه والنهارده بفطر سمسه بقى بس، ودوت شويه صوص كده حراق طبطب. كله هنا بالشفا. دوت مرس او بيسموه كمبوت، مرس او كمبوت.
بيحط كميه فراوله، بيحط عليها سكر وفراوله بس، تبقى الريسبي بتاعتها 1:1، يعني لو كيلو فراوله عليهم كيلو سكر. وبعد كده يحطوا عليهم ميه كتير ويسيبوهم يغلوا. مثلا يسيبوه يغلي اول حاجه لمده نص ساعه على نار عاليه، وبعد كده يبط عليه ويسيبوه ساعه. يطلع بقى المستخلص دوت عباره عن كمبوت او مرس زي ما بيسموه. والهنا والشفا. اللهم لك الحمد، نقدر نقول ان احنا كده وصلنا موسكو الحمد لله. تقريبا باقي 10 دقايق ربع ساعه ونوصل للمحطه، فبعد كده ان شاء الله نتوكل على الهوستل، هنقعد ليله بيوم زي ما قلنا، وبكره ان شاء الله نتجه الى المطار. احنا دخلنا المحطه خلاص. يا مرحب بموسكو من جديد. يا مرحب من محطه موسكو. هي شبه محطه القاهره شويه بس يعني جميله. دوت العربيه بتاعتنا اللي كنا لسه نازلين منها والحمد لله. اللهم لك الحمد وصلنا على خير، وحاليا في رحله ذهابنا الى الهوستل باذن الله. اللهم لك الحمد. الباب الورد دوت دخلت فيه الشنط وكل حاجه تمام، وخدت الهوستل ودفعت الفلوس وكل حاجه زي الفل، وخدت السير بتاعي. المهم داخل، ف يعني بقول لهم بقى ايه اللي هو ايه مرحبا بس بالروسي. فقالت لي لا احنا عندنا هنا بنقول السلام عليكم. لا وعليكم السلام. انا كنت شايف كذا قبل ما اجي وانا بحجزه، يعني وانا بشوف المكان بتاعه كده، لقيت لوحه كبيره كده مكتوب لا اله محمد رسول الله، مكتوب فيها ايات قرانيه. لقيت اوضه للصلاه، قلت يعني غريبه، قلت يمكن هو مسلم ولا حاجه. المهم وانا بكلمهم عشان اعرف في مكان فاضي ولا لا قبل ما اجي، قالوا احنا هوستل اسلامي. ف استغربت، جيت لما هنا لقيت الكلام فعلا بجد. تقول لي احنا الهوستل الوحيد اللي موجود كده في المدينه كلها، في موسكو كلها بس. فبتقول لي هنا في افطار، بنعمل افطار كل يوم، يعني عشان رمضان وكده بنعمل افطار ومجاني. قلت لها مين اللي بيعمله؟ قالت لي انا اللي بعمله. واحده كده شبه ماما كده عسول، شبه ماما في الصفات مش شبه ماما في الشكل. مفيش حد شبه امي في اي حاجه. المهم يعني كده. فحطيت الشنط وطلعت كل حاجه وخدت السرير. فنزل بقى سوبر ماركت كده، في سوبر ماركت 24 ساعه، وفي هنا جنب محل بتاع شاورما، هناكل شاورما زي المعتاد عشان هي اسرع حاجه واخف حاجه وكده يعني. فالمهم بقول لها مش محتاجين اي حاجه من تحت وانا نازل، يعني عزومه مراكبيه كده. قالت لي ممكن لو عايز تجيب ممكن تجيب فينيكي ده اللي هو تمر، ممكن تجيب لنا تمر عشان التمر خلص هنا. لحسن حظهم اصلا نازل كنت جايب كرتونه قبل ما انزل، جايب كرتونه كنتش عارف ان انا انزل، كنت جايب كرتونه تمر سعودي كمان. فكنت جايب كرتونه ومخليها، قلت اخدها معايا وانا نازل مصر. فسبحان الله نصيب ان هم ياكلوا منها الافطار بكره ان شاء الله. محدش عارف الخير فين. فبجد اللهم لك الحمد، الواحد مبسوط جدا. اللهم لك الحمد. وها نحن عدنا من جديد الى موسكو. يا مرحب. في الدور الثاني كده في شباكين منورين، الشباكين دول ده المطبخ ودي الاوضه الثانيه، ودوت السوبر ماركت هنا على طول. فيلا بينا نخش بقى نضرب، نشوف الشاورما ولا نشوف عندهم ايه جوه. لعل عسى انها حاجه كويسه نظيفه حلال وسعرها يكون لطيف كده، ليه لا؟ مش عارف، جبت شاورما عندهم غاليه قوي، 240 في كل مكان ب 200 يعني 240. وجبت معاها عصير كمان، حساب كل 310 بس، يعني ما يعتبرش اغلى حاجه. خلينا نشوف بقى هل انت تستاهل فعلا السعر دوت ولا ما تستاهلش. خلينا نتكلم كده على النظره المبدئيه. هي صغيره جدا، هي مش كبيره يعني هي السعر اللي هي فيه ده صغيره جدا جدا. اهم حاجه تفت لحسه الصوص دي دوت العصير، وبرده غالي 70 روبل يعني. ماشي محدش بيتعلم بالسهل. يلا ندوق بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. قرب كده بتاع الاول، خلينا ندوق العصير اول حاجه. بسم الله. حلو. على فكره العصير اللي انا اتسحرت بيه هو يعني لا انت بتعمل ايه؟ كان العصير اللي انا اتسحرت بيه هو ابن عمه كده يعني نفس الفكره. لطيفه بس الفراخ الاول. الحمد لله بعد ما اكلنا نخش بقى نجيب بقى ايه من السوبر ماركت. هو جنب سوبر ماركت. نخش نجيب بقى من السوبر ماركت القليل من الطعام للسحور باذن الله. مش عارف اجيب بصراحه، ومش عارف ايه اللي ممكن يكون عندهم جوه. عايز بقى ادور على حاجه تكون لطيفه وحلوه ولذيذه في نفس الوقت، لا تكون بالشيء الغالي. بسكوتات، الحاجات دي هتعطش، عشان منها سكر. ممكن نجيب لبن رايب مثلا واحد. ايه تاني؟ مش عارف.
خلوني اخد لفه كده عشان ما اطولش عليكم ونشوف الحاجات اللي هوريكم في الاخر جبت ايه ان شاء الله. يلا بينا. جبت زبادي وجبت ميه، 2 زبادي، وانا معايا اصلا فوق علبه زبادي كنت جايبها معايا من ميني كاترين من البلد، تسمى البلد. بس فعلى زبادي وميه وتمر. تمر بقى يعني نازل بكرتون التمر، يعني كرتونه الا حاجه بسيطه، هنديها تمر بقى للصبح بقى. تمر حلو، تمر حلو وفيه الياف وفيه كل حاجه وسكريات ومعادن فهيروق معانا. فبس يا سيدي كده تقريبا يكون اليوم بتاع النهارده خلص. هنكمل الفيديو بكره ان شاء الله، واحنا بقى ايه نتحرك، مش عارف هنروح فين ولا هنمشي ازاي ولا ايه الدنيا، بس يلا ربك كريم.